قريبة تفضل. 7 كل واحد في مكان. 8 2 احسن 3 4 دقيقة 6 7 الجدر حرك الكيفية. بعدين 1 2 3 3 4 5 6 7 مستقيمة. 1 2 3 4 5 6 7 3 5 7 9 ايده رب مصطفى رب 2 4 6 8 10 ثلاثة 4 5 6 7 8 9 10 7 9 5 6 7 8 2 3 4 5 تطلع في اليمين وانزل 1 2 3 4 انزل 1 2 3 4 تمام 1 2 3 4 5 6 4 5 6 7 8 6 7 كاميرا جنبي. 3 4 5 6 7 7 1 2 3 4 5 7 كذا ما تحس بالألم هنا. إذا يكون مستقيم راح تحس 5 6 7 8 9 10. كيف؟ هذه تمارين ضرورية للمكاتب، هذه ضرورية لهم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. صابت ايوه تمام. وانزل شويه. انزل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. زين على ضغط ابيض. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. الرقم اليمين فوق ولا فوق. قوس جسمك. 1 2 3 4 5 حياك فوق 6 7 تفضل 8 9 10. ها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بدل 1 2 3 4 5 6 7 زوم هذا شوف بانر. زوم هنا بسيطة. تمارين بسيطة خفيفة اللي يسوي يسوي ممتاز. ما بنطول واجد. احنا 10 دقائق بناخذ هناك ان شاء الله 10 دقائق ركبة ونستخدم يديك بالصالة. زين راح نفس الطريقة هني هي امامك. انت في امامك. لما اقول لك تجلس عليها على المقعد. اوكي؟ للنص وتطلع بدون 21 ليوصل 2 3 4 ما تتحرك. حاول معاك من عضلات التمرين. يد الصبع الابهام مع الابهام ويسوي عليه دائرة. راح تتحرك 1 2 3 4 7 6 7 8 9 10. هيدا اطلع 3 4 5
ثلاثة 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ഓണാക്കി ഓണാക്കി تمام؟ اثنين ثلاثة ايوه محمد شباب അതുകൊണ്ടങ്ങനെ എടുക്കും അതുകൊണ്ട് വീഡിയോ അവിടെ പോയി അവിടെ بدل واحد اثنين ثلاثة 4 يلا واحد موسيقى يا ابو هاني ايه ابو هاني حمود ايه شو رايك بهذا؟ ابو هادي خمسة 6 7 8 9 10 11 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 50 51 52 53 54 55 ثلاثة 4 هاي لازم نسويها بالضبط في كل تمرين نسويها لان تمارين اليسار ضد 30 نحتاج لكل تمرين بطن يطلع البطن عشان لا ينمي بطن. الان في تمرين ثاني يسموه تمرين بلانك لعضلات البطن. 1 2 3 4 5 6 صح 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 59 51 52 53 54 4 5 6 7 8 9 10 11 زين. وايش دور اليدين والرجلين؟ احد يعرفه؟ وطريقته زينه نوعا ما. حطي له فوق، هذا حق السباقات، هذا حق السباقات. صدرك ضروري انه يكون صدر مرفوع في السباقات. لكن انا امارس الرياضه من اجل الصحه والمتعه. فدائما تكون اليد معاكسه لوين؟ للرجل. هذا يوم مشيت سيهات؟ اي تكون معاكسه الرجل وتكون حركه زين الى اعلى اليد، وكل ما فتحت شويه ما تطلق الفتحه. بعضهم يمشي بهالطريقه هذه، يقول انا قاعد امشي واسوي رياضه مشي. هذه الرياضه تعطيك نسبه قليله من تحريك الدوره الدمويه. تحريك الدوره الدمويه الكل يمشي بهالطريقه. لكن هذه الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه يفتح ولكن يجهل عمليه ايش؟ اليدين يجهل. هاي الطريقه الثانيه افضل من ذيك، ولكن عشان انت تستفيد اكثر لازم تكون اليد والرجل امام الكتف بالعكس. تكون مفتوحه وسريعه. هاي الطريقه الصحيحه السريعه وتكون اليدين غير مجهول. مفيد ايضا معلومه وهي وتغيب عن الكثير
التركيز اثناء ممارسه اي نشاط رياضي. السوالف الجانبيه هذه تضيع منك اجزاء من الاستفاده. لما انت تركز حتى في الرياضه، حتى في المذاكره، حتى في الاكل، اذا تبغى تستفيد انت دائما تركز. لذلك اقول العدائين والبروفيشنال حق ممارسين الرياضه هي زوجته جانب، هي تمشي هي زوجته تسوي رياضه صم زعلانين، لكن يعرفون انهم يجون يحققون هدف. هذا الهدف يبغى تركيز. السوالف دائما تضيع. هذه المعلومه اللي حبيت اعطيكم اياها، واحنا شايفين اخواننا الفاين وهاي يرحبون بكم، وعندنا انطلاقه جميله نبغى تتفضلون معنا كيلو هذه نفس الشيء يدل ويشجع الاخوان والاصدقاء والقرايب يكثرون الاجتماعات هذه لصله الرحم والتواصل. احنا نشجع على العمل هذا، ونشجع على عمل الرياضه والمشي واي نوع من الرياضه لانها تؤدي الى الصحه. نشجع الامور هذه والله يبارك في الدنيا. عندنا هاكي او بشكر شركة هاي والمناديل هاي وفاي. وهذه تحية ثانية إلى هاي وفاي. كنا في ورشه تقويه. اشوف يلا شوف انا جواني واحده بس. اثنين بعد الثاني. يلا خلنا نشوف. اثنين. مرة ثانية. عاد. ايه. يلا خلنا نشوف. خلي يشوف قوة صوتك حبيبي. عندك كروت على الحين والكروت عاد. وين راحت الكروت؟ وين راحت الكروت يا شباب؟ 3 كروت موجودة، وين راحت؟ عندي كور سفنج، يعني ما عندي بس كورتين صح؟ زين تمام. الحين وين راحت الثانية؟ يلا سعيد. ما شاء الله. تنتين صاروا واحدة. صاروا تنتين هنا يطلعوا ما شاء الله. شكرا جواد شكرا. نعم. آخر شيء ريال. مو مشقوق ولا شيء. ايه. تمام. شقيته ودينا الطاولة. فوق الطاولة. تعال هنا قطك على الحين بقرته؟ بقر؟ شلون يا الله
شيء طيب طيب. جواد شاطر. بسم الله الرحمن الرحيم. حقيقة يعني مثل هذا الأسلوب التسويقي التنظيمي الرياضي أسلوب نادر في المملكة. أنا لي 34 سنة في السعودية حقيقة يعني، واشتغلت في عدة شركات وفي مختلف المدن، لكن الدمام غير. هذا تجمع رائع رياضي صحي. أولا نتعرف بفريق المشاة، فريق الدمام هذا فريق ممتاز وفكرة ممتازة جدا، وإن كان كلهم عمرهم فعلا في يعني من 40 لفوق، هذا يوحي إنه الرياضة ما لها عمر، لا 40 50. ساعات ابو هادي يقول مو فريق الدمام. سيهات. فباسم الإدارة المالية لمصنع الشركية الحديثة المناديل، أنا كمدير مالي نيابة عن أسرة الحسابات أرحب بكم وأشكر أبو محمد على هذا الأسلوب الرائع والكرم الفياض، ونرحب بكم إن شاء الله، واللقاءات الجاية تنفعنا إن شاء الله بإذن تعالى. يا مرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله. أسعد الله صباحكم جميعا. أمركم ممثلين مشاة سيهات، مشاة دمام سيهات. وهذه المرة الثانية نسعد بالجلوس مع الأخوان من مصنع هاي وفاي. شكرا لهم على هذه الاستضافة، وشكرا للأخوان قطيف رانرز على هذا اليوم الجميل. رحم الله والديكم، وإن شاء الله الأيام الجاية نشوفكم عندنا حياكم. أهلا وسهلا.